الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ايوه حبيبي. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، لله التكبير. ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، لله التكبير. الرحمن علم القرآن. ما شاء الله. الله خلق الإنسان علمه البيان. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، لله التكبير. لله التكبير. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. الله
الله في مقعد صدق عند مليك مقتدر الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان في مقعد صدق عند مليك مقتدر الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله أكبر لله تكبير لله تكبير ما شاء الله لا يحفظك الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله أكبر لله تكبير لله تكبير الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع ما شاء الله ألا تعطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. الله أكبر لله تكبير لله تكبير والسماء رفعها ووضع الميزان ما شاء الله ألا تطغوا في الميزان
الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والسماء الله أكبر ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.